बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأقول قرأت في 18 من شهر ربيع الثاني سنة 97 و300 وألف في مدينة بنارس على الشيخ المحدث الجليل العلامة حبيب الرحمن الأعظمي نور الله مرقده، واشترك معي في القراءة الأستاذ الشيخ حبيب الرحمن الأعظمي صاحب الحديث كتاب العلوم بيوبند. قال الشيخ حبيب الرحمن حدثا روى الرسالة الأوائل عن الشيخ محمد عبد الغفار عن شيخ الدلائل الشيخ عبد الحق الإلهابادي عن الشيخ محمد قطب الدين الدهلوي عن الشيخ الشاه محمد إسحاق الدهلوي عن الشيخ عمر بن عبد الكريم بن عبد الرسول عن الشيخ محمد طاهر بن الشيخ محمد سعيد بن سنبل عن والده الشيخ محمد سعيد مؤلف رسالة الأوائل إنه قال: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خص هذه الأمة المحمدية بعلو الإسناد، جعل علماءها مرجعا للعباد والعباد وحفظة للشريعة المطهرة من أهل الزيغ والعناد، ونفعهم إلى حفظة المنقاد، وجعل سندهم متصلا إلى التابعين ثم إلى الصحابة المكرمين ثم إلى سيد الخلائق أجمعين، وتلقى عن جبريل الأمين عن رب العالمين صلى الله وسلم عليه وعلى سائر النبيين وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول العبد الفقير إلى الله محمد سعيد بن المرحوم الشيخ محمد سنبل طلب مني من له حسن ظن بي وهو أعلى مني أن أسمعه شيئا من فوائد كتب الحديث المشهورة، فأجبت بذلك وإن لم أكن أهلا لذلك، لكني وجدت تاليفا لبعض الأعلام فيه طول عن تحصيل المرام، وأحببت أن ألخص مما ذكر فيه أول حديث من كل تاليف سطره، ذلك لباقيه روما للاقتصاد والجبرى في مجلس واحد لأهل الاستنصار. فأقول مستعينا بالله وأقول مستعينا بالملك الديان: إني سمعت بعض أوائل تلك الكتب على مولانا الشهير في ذلك الشأن الشيخ محمد أبي طالب بن علامة الشيخ إبراهيم المدني ثم الكردي في سنة 1944، وكتب لي الإجازة بخطه الشريف المبارك، وأحال التفصيل على ثبت شيوخه رضي الله عنهم. وسمعت بعد تلك الكتب كاملا وبعد بعضها من الشيخ المفيد مولانا الشيخ عبد المرحوم عن علي الأزهري البلوسي الشافعي عن شيخه خاتمة المحدثين بولد الله الأمين مولانا الشيخ عبد الله بن سالم البكي ثم البصري. وكان سماعي تارة وتارة قراءة بين يديه من سنة 1827 إلى سنة 1836، لكن بعض الكتب التي سنذكر لم أسمعها منه ولم أقرأها عليه، إلا أنها دخلت في عموم إجابته، وكان من جملة ما سمعته عليه الإصابة في أسماء الصحابة للحافظ ابن حجر العسقلاني، والإتقان في علوم القرآن للإمام الحافظ السيوطي، وشرح الأربعين
للشيخ ابن حجر الهيثمي وبعد الجامع الصغير للسدوسي. وشيخنا العقيد المذكور ايضا يروي عن مشايخ عبد الله غيره كشف الغلال الشافعي والفقهاء المالكي والشيخ محمد البطري المقري بسنده المتصل الى شيخ الاسلام زكريا الانصاري بسنده كما في صدره رضي الله عنه ممن اجازني اجازه عامه بجميع مروياته سيدي الشيخ عبد النخلي بسند المعروف في سنده. اول صحيح البخاري فاقول بذلك سند المتصل المعروف في سنده المعروف الى ابي الوقت ثم الى الامام ابي عبد الله محمد بن اسماعيل بن ابراهيم بن مغيرة بن احمد الجعفي مولاهما البخاري رحمه الله قال بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. كيف كان فضل الوحي الى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقول الله جل ذكره انا اوحينا اليك كما اوحينا الى بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. كيف كان فضل الوحي الى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقول الله جل ذكره انا اوحينا اليك كما اوحينا الى له اخبركم الامام كما اخبرنا رسول محمد بن شعيب بن محمد الشاوي حسبك الخلل عليه الى كلام ابو شجع وناس صلاه وسلام وخبرني ابي محمد الى الله اخبركم الامام كما الاسلام يقول محمد بن اخبرنا الامام ابو عبد الله محمد إلى كلام ابو شجع وناس صلاه وسلام أخبرنا أبرش وتوعد ستة عشر وثلاثمائة أخبرنا الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل أخبرنا الإمام أبو عبد الله محمد بن كما قال الخالد وعشرين بين الآيات البخاري ونزل بني ومرة سنتين 16 وثلاثين قال حدثنا الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل قال حدثنا سفيان قال حدثنا شيخ سعيد قال خالد قال بين الإسلام سنة 48 أو 200 يوم سنة فقال رسول الله تعالى على المنبر يقول قال إنما الأعمال بالنيات والإيمان ومن قال أنه النيات والإخلاص يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه على المنبر يقول بسند المتقدم إلى الإسلام إنما الأعمال بالنيات والإيمان ومن قال الإسلام والإحسان وإنهم يدعون الزهر وإن عن يمين ولا خلق وظننت أن تعلم سيكون قليلا يا والذي يحدث به رسول الله تعالى لو أن الحمد وذكر من شأنه وإنهم يدعون الزهر وإن الذي في رواية لكل شيء فقال حديث من الخطاب رحمه الله تعالى قال بينما الذي يحدث الله صلى الله عليه وسلم حديث فذلك وإن تحمل عن فقال شديد سواد الشعر لا يدعوني في رواية عليه شيء عن شر قال سبحان الله وسنة المتقدم بين عام بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم علينا رجل شدة شديد سواد الشعر لا يدعوني حدثنا عبد الله بن مسلم قال بالقال فيه قال سبحان الله يعني الذي فقد كلمة قال حدث الكتاب قال الأشرف قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا تهم المسلم قال عذاب